السلام عليكم البنات، انا رجعت لكم فيديو جديد ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غنوريكم كيفاش غنلصقوا الكم ديال الجلابه. هذا هو الكم. المهم انا لصقت معكم هذه، درتها فيديو وحده، لصقت الكتف مع الكتف. دابا ان شاء الله غنلصقوا لكم. هنايا شديت بالفنيتات. المهم غنشد دابا، هذا هو الكم ديالي، هو هذا الكم. دابا ان شاء الله غنعبر النص البنات، يعني هذا هو الكم، درت لي بحال هكا، كنتمنى يكون كيبان لكم. غنعبر دابا ان شاء الله النص، يعني هذا هو النص. وعندي هنايا البره مدخله فيها الخيط، صافي غنخشي يعني البره هنايا باش نبدا ان شاء الله. صافي يعني حددت النص ديال الكم صافي. ودابا ان شاء الله غنثبت ان شاء الله بالفنيتات. نتمنى يكون كيبان لكم، يكون الشرح واضح لكم. صافي يا بسم الله، توكلنا على الله. دابا ان شاء الله غنبداو الملاقيه. هما البنات هنا انا ضربت هنايا في النص ديال الكم، وغنضرب هنايا في الوسط ديال هاد الخدمة هادي. ما غنضربش لا هنايا في هاد القنت ولا هنا، غنضرب هنايا في ديك الغرزه اللي كاينه في الخيط. المهم صافي، هي دابا درت فيها، درت غرزه. دابا غنرجع غنضرب غرزه هنايا في هاد الخيط صافي، وغنضرب غرزه هنايا. ونضربوا الغرزه هنايا في الوسط صافي، ونخدموا نيشان. دابا المهم البنات، راه كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل، قلت لكم الرنده يعني خاصها الخاطر البنات. الا ما عندكمش الخاطر يعني كتبغي هي الخاطر وكتبغي الصبر، شي حاجة مزيانه يعني. صافي كنبداو الغرز ديالنا صافي، وكنبداو نخدموا. المهم نتوما على حسب الخيط كتبعوه على حسب الخدمة. ها نتوما دابا ملي كنضرب هنايا في الوسط كندور الخيط ليها اللي عندي باش تكون ليا الغرزه هنايا. دابا عاوتاني غندور عاوتاني الخيط اللي عندي هنايا باش تكون ليا عاوتاني غرزه. ها نتوما المهم قبلوا الشرح ديالي. صافي ونخدم. كنتمنى يكون كيبان لكم الفيديو شرح راسو. كما قلت لكم البنات، دابا الراندا تبارك الله والله ولات يعني واحد البحر تبارك الله كبير. يعني دابا ولات بالعقيق، ولات يعني بموديلات جداد، يعني خرج فيها بزاف ديال سميتو في الراندا، بزاف تبارك الله ديال الموديلات جداد. زعما الراندا ما كديموداش، يعني ديما تتبقى الراندا كديموداش، ديما كتبقى شي حاجة راقية. بحال هكا الا دخلنا على العقيق ولا سميتو، ديما الراندا كتبقى شي حاجة راقية. بحال هكا هي شي خديمات خفاف، الجليلبات بحال هكا ديال البرد. دابا تيكون الثوب يعني ديال البرد ثقيل، تدير لي بنادم شي خدمة هكايا خفيفة باش ما يزيدش يتقل الثوب. بحال هذه ان شاء الله انا غنديرها معكم ان شاء الله غير بالثلاثيه بالعقيق، حتى هي ان شاء الله غنشاركها معكم. يعني الثوب كتعرفوا الثوب ديال الدان شوية ثقيل، يعني ما بغيتش نتقلو، نزيد نتقلو ندير ليه زعما شي زواقه ولا شي حاجة، يعني شي حاجة خفيفة. وسمحوا لي الا كثرت عليكم الهضرة. المهم نبقى بحال هكايا بالملاقيه ديالي ان شاء الله تنكمل، يعني نهبط معاها حتى القند ديال الجلابه، يعني حتى نلصق هاد الجهة هذه كلها، وعاد نرجعو ان شاء الله نلصقو الجهة اخرى. كما قلت لكم راه الدار كتبغي الخاطر. نتوما هذا الخيط يعني كيتخبل لك الخيط، كي بزاف ديال الحوايج. بعض المرات كتكوني خدمتي تا طلعتي حتى الفوق، الا كدرتي شي كوزه هكا، يعني اما كتنساي شي، كيكون عندك شي خطا في الكوزه ولا شي حاجه، كضطري يعني تحلي كلشي وتعاودي. يعني كتبغي الخاطر وكتبغي التركيز البنات، يعني كتبغي التركيز بزاف، يعني بنادم يكون مركز معاها. حتى تتبغي الخاطر بزاف، يعني بنادم الا ما عندوش الخاطر وما عندوش سميتو يبدا غيخدم ما كطلعش شي حاجة زوينه. يعني ضروري بنادم خصو يركز. وبالنسبة هكا هي اللي فيها الحساب، الكوزه اللي فيها الحساب، خص ضروري بنادم ديما يحسب. هذا ما كان البنات. انا ساليت هاد الجهة هادي وشاط ليا هاد الخيط، يعني ما غاديش نقطعو، غنخليه باقي غنخدم به. هانتوما كتشوفوا راه ساليت. هانتوما مجال ال décalage في الثوب لا حتى شي حاجة، يعني الخدمة ملي كتخدمي وكتعاودي تخدمي يعني كطريقه. المهم هذه هي طريقتي انا باش كنلصق الكتف. كاين اللي كيبداه من التحت، انا ما تجينيش ديك الخدمة عملية، يعني هذه هي اللي لقيت فيها راحتي كنخدم بها، يعني كتجيني هي هذيك صافي. دابا ان شاء الله عاوتاني نثبت الثوب ديالي هكايا بالفنايت باش نلصقوا هاد الجهة هادي حتى هي. الله دابا نبداو عاوتاني من هنايا. دابا غنديروا في هاد الراس هذا ديال الثوب، يعني حتى بالنسبة لهاد الملاقيه فين كتلاقيو الخيوطه ما كيبان لا الملاقيه حتى شي حاجة، يعني ما كتبانش باينة ملاقيه فيها الخيوطه. نتوما نوريكم، يعني كتبان بحال الملاقيه عادي، يعني نتوما كي كتشوفوا يعني كتبان ملاقيه عادية ما فيها لا، يعني كتبان عادية صافي. نستمر ان شاء الله نكمل عاوتاني حتى لهنايا وعاد نوريكم عاوتاني ان شاء الله شنو غندير. المهم البنات انا كملت، نتوما المهم انا كملت ديك الملاقيه ديال هبط كلها، يعني ها هي ما شاط ليا لا ال décalage في الثوب لا والو. دابا هنايا البنات هذا الكم، يعني هذا الكم ها هو، يعني هذه الملاقيه ديال الكم، وهنا اللي غتهبط لتحت هي الجلابه لتحت. المهم دابا ان شاء الله انا الخدمة ديالي باش كنخدم هنايا غير كنبدا من هنايا، كنهبط هاد الجهة هادي ديال تحت ديال الجلابه بوحدها، وعاد كنمشي مع الكم من هنا، يعني الكم كنبداه من هنايا وكنهبط مع يعني حتى الجهة الكم ديال اليدين. تما ديك الساعة الا شات ليا شي décalage ولا شي حاجة تما فين كان نقاد ال défaut الا شاط ليا. كما نتوما كتشوفوا انا ما كنديرش ال décalage في الثوب، ها نتوما يعني كتشوفوا انا راه بديت الملاقيه، يعني غنهبط مع اليد، بديت الملاقيه يعني ما كاين لا décalage لا والو صافي. دابا ان شاء الله غنهبط هذه الملاقيه هذه حتى لتحت، وغنهبط نسد لكم ان شاء الله، ونتلاقاو ان شاء الله نوريكم الخدمة ان شاء الله. المهم البنات من بعد ما هبطت الكتف من جهة الاخرى والكتف من هاد الجهة، دابا ان شاء الله وهبطت جلابه من التحت. دابا ان شاء الله غنسد لكم نتوما. دابا غنبدا من هنا، غنبدا من هنا من تحت الابط هنايا، وغنهبط مع الكم يعني حتى لهنايا، نهبط معاه حتى لهنا باش الا كان شي décalage هنا في الثوب ولا شي حاجة تنصايبو هنايا. يعني هنا كنصايب الا كان شي décalage ولا شي حاجة، اما اغلبية انايا ما كنديرش décalage، يعني كيجي كنحاول نجي الخدمة هي هذيك. المهم هي هذه. دابا غنبدا ان شاء الله، راكم عارفين الخدمة ديال غرزه وحده. دابا ان شاء الله غنبداها ان شاء الله، نكملها ان شاء الله حتى لهنايا، وغنوريكم كيفاش جاتني، ونوريكم زعما ما جا فيها لا décalage لا والو. المهم نخدمها دابا ان شاء الله ونرجع معكم. المهم البنات انا كملت الملاقيه ديالي، انا كملت هي صافي. دابا كملت الملاقيه. المهم هما الكمايم بجوج، هانتوما هذا ما جانيش فيه ال décalage، هذا حتى هو ما جاش فيه ال décalage. المهم هذا هو غيكون النهاية ديال الدرس ديالنا اليوم ان شاء الله. ديال نوريتكم كيفاش تلصقوا الكم. في الجلابه. وما تنساونيش البنات في les likes وتشجعوني يا البنات، وشي commentaire زوين، بارطاجيو لي القناة ديالي مع الاهل والاحباب. والسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. الفيديو الجاي ان شاء الله نوريكم كيفاش تلصقوا القب.